اهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ومرحبا بكم معايا فيديو جديده. كما كتشوفوا اختي، انا راه كاينه في المحل الجديد، في الدار الجديدة اختي اللي تحولت ليها، وبغيت نشاركها معكم وندير معكم جولة فيها، كيفاش قديت ال matériel، كيفاش حطيت كل حاجة في بلاصتها ورتبت كل حاجة في بلاصتها، لانه الدار القديمة كان عندي شوية ضيق، ولكن ما بعدتش على الدار هذيك، قريبه يعني في الدوره، ما بعدتش عليها. غادي نشارك معكم كيفاش حطيت كل حاجة هنا داخل. عندي المنصات هنا، التكاشط هنا، المرايه، غادي نوريكم كل شيء اختي. هذه العروسة ديالنا، la robe، عروسه افريقية اختي. المهم غادي نوريكم كلشي كلشي، وبغيت نشارك معكم باش تعرفوني فين كنت، لان déjà راه حطيت لكم الدار اللي كنت فيها، راه déjà صورت لكم فيها شي فيديو واقيلا، وحتى هذه بغيت نشاركها معكم. دابا اول حاجة نبدا لكم من هنا، هي الاول واقيلا. هنا اختي عندي التكاشط ديال العروسه، غير مؤقتا غادي نخليهم هنا، عاد غادي نشوف ليهم بلاصة واحدة اخرى، لانه هنا عندي التكاشط ديال الكرا اللور، ما يمكنش نخليهم هنايا. وشوفوا لي الخديمه ديال التكشيطه كيفاش دايره، التكشيطه ديال الاميرة كتخرج بها العروسة في الاول، كتطلع بها في العماريه، واللي ما كديرش العماريه كتخرج بها البرزه direct. كاينه اختي هذه في ال rose، يلاه خديتها ديال العروسة، حتى هي كتجي غزاله. عرفتوا هذا اللون كيحمقني، هذا اللون انا عندي فيه جلابه، عندي فيه كسوه، عندي فيه صباط، كنحماق عليه. هنا اختي هذه المرايه، هنا فين غادي نكون اختي كنخدم العريسات ديالي وكنصاوب ليهم، وانا مرة مرة كنجلس اختي نتصور تما. اجي نشوفوا هنا عاوتاني شنو كاين. هنا عندي la robe، شوفوا لي la robe كيفاش دايرة، كتحمق. شوفوا لي الكميمات ديالها بحال اميرات ديزني، شوفوا لي الكم ديالها كي دايره، شوفوا لي التفاصيل ديالها غزاله، شي حاجة اللي واعره. وطبعا معها ال bouquet de fleurs ديالها، شوفوا كيجي رائع وكتجي كلوش هكا من تحت. واجي اختي نشوف واحد الحاجة كتحمقني اللي هي هذه اختي، الطرحة اولا ال voile ديالها. شوفوا كي كيجي واعر، كيجي كيحمق، انا كيعجبني بعدا الصراحة الله. وكاينه هذه هنا الشده، التكشيطه ديال الشدة الطنجاويه، حتى هي تكاشط العروسه. غادي نشوف ليهم شي بلاصة من مور هذا الباب، لان كاينه l'espace مور هذا الباب، غادي نشوف ليهم بلاصة تما ونعلقهم تما باش يبقاو تكاشط العروسة بوحديتهم. normalement هادشي اللي خاصو يكون. و la robe حتى هي راه ما غاديش نخليها في المانكا، غادي ندير ليها pochette بحال هادي، لانه عين درج عندنا فيها الغبرة بزاف. جي اختي شوفوا معايا شنو هادي. هادي العماريه اختي، العماريه هماويه، داكشي على حقه طريقه، كتجي في الهزة يا اختي classe وهماويه، ما نقولش لكم، وكبيره يا البنات، فنه مباشرة كتبان احسن من التليفون. شوفوا كيف دايره. واجي نوريكم اختي، هنا عندي هاد المنصة حصريا واول مرة غادي تشوفوها عندي، لانها باقا جديدة وعمر شي عروسه ما جلست عليها. ان شاء الله شاده بها العراسات من مور العيد. كتجي من اللور بالورد، وفيها هاد الورد هنا في هاد البوفات، والبوفات ديالها هادو كيجلسوا عليهم الناس. كتجي انيقه انيقه وخفيفة وزويونه صراحة الله. يعني درت ليها خاميه من اللور، ودرت ليها هاد البوفات، راه انا اللي صاوبتهم اختي الله يخليك. شوفوا كيفاش الخدمة مفينيه على حقها وطريقها. وهاد الورد حتى هو انا اللي صاوبته بحال هكذاك. الفوق راه عاد مازال غادي نعمر الورد بحال هكا، ما بغيتش يبقاو يبانوا الفراغات بحال هكا، نقدر نبدل هاد الورد هذا كاع، نحيدو وندير واحد اخر. اجي نشوفوا شنو كاين هنا عاوتاني. كاينه هاد الطابله ديال الحنة مع هذاك البلاطو ديال تركب الخواتم في la robe ولا في درب الصداق ولا كل واحد الخطبة، تقدري تستعملي بزاف الحاجات. وكاينين هنا الطيافر ديال الدفوع اللي كيقدم فيهم العريس الدفوع ديال العروسه، كيجيبوا ليها الدرب الصداق ولا في النهار ديال العرس النيت، كل واحد شنو كيبغي. حتى هما كيجيو classe وانيقين وفنيونين، style ديالهم مختلف بالحديد ومرايه، وفوق منهم كاين الورد. اجيو نشوفوا دابا المنصة هذه، راه déjà شايفينها، déjà شاركتها معاكم و déjà صورتها لكم اكثر من مره. حتى هي كتجي من اللور ديالها كامل بالورد، هذه كلها بالخشب وهذه كلها بالحديد. هذه كتجي كبيرة بعدا، هذه كتجي كبيرة، كنخدم بها في القاعات، في البادية وكل شيء فين ما مشيت. ومعها التفريشه ديال الحنة، راه غير ما زعما ما لقيت فين نحطها، قلت غندير ليها شي بلاصة هنا ولا شي حاجة، يعني حطيت غير داك البونجا ديالها وصافي. في هذه البلاصة هذه ان شاء الله غادي ندير واحد ال fauteuil ولا يعني كرسي ديال اللي غيجلسوا عليه الناس، يا اما د الخشب او د الحديد، باقا ما عرفتش الصراحة شنو غادي ندير. شنو تقترحوا عليا نتوما؟ انا صراحة بغيت ندير ديال الحديد، يعني عندي هكا واحد الديكور فراسي زوين بغيت نديرو به. وعطوني اقتراحاتكم نتوما شنو بان لكم. هذا ما كان كبيدات ديالي، ها نتوما يا شوفوا ليا كي كيجي هادشي، كيف جا هادشي، جا زوين صراحة الله وترتب مزيان، حسن من اللي كان عندي في الدار الاخرى. الدار الاخرى داكشي كان مضيق بزاف، هنا كلشي باين، اللي كيجي كيشوف داكشي كامل مقاد ومرتب. وحتى العماريه حتى هي اختي الهماويه كتجي غزاله. هذا ما كان البنات، نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم لانه فيديو غير قصير، يعني غير بغيت نوريكم هادشي كيفاش جا. فيديو غادي يكون قصير، كنتمنى الفيديو يعجبكم. اذا عجبكم متنساوش تخليو لي like و commentaire مع subscribe في القناة. خليتكم على خير، السلام عليكم، bye bye. وحاجه اخرى كنت غادي ننساها البنات، غادي نخلي لكم النمرة ديالي اختي هنايا، حتى اللي بغات تواصل معايا ولا شي حاجة تعيط ليا direct في الرقم اختي، راه ما عنديش الواتساب. البنات اللي كتقولوا لي في التعليقات راه صيفط لك message اختي راه عندي عرس، راه بغيت نكري، راه هذا، البنات راه غير بالعقل. واش نتيا باغاني على موضوع مهم وموضوع ضروري مصيفطه ليا message، راه ما نقدرش انا ندخل نقرا الميساجات كل نهار ولا كل ساعة ولا كل شوية، لانني ملي كندخل مشكلة ما كنلقاش. منين كنلقى شي message هكا بالصدفة راني كنصيفط لك message كنقول لك اختي ها الرقم، صوني عليا هضري معايا في داك الموضوع اللي بغيتي تهضري معايا، نهضروا في التفاصيل. يعني ما غاديش ناخذوا حتى 5 دقائق، غادي نهضروا في التفاصيل كامله، ماشي بحال ميساجات ها انا صيفط لك ما جاوبتينيش، دوزتي ساعة ولا ساعتين عاوتاني، فهمتي؟ يعني كيكون داك الحوار متقطع. من الاحسن ديري اختي 10 دراهم، الو رشيده بغيت كذا وكذا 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 وكذا، اختي نهضروا في التفاصيل كلها في دقه واحده، شرح من اللحم ما يخناز كاين ولا ما كايناش البنات. حتى نبقاو هكا جالسين كنجمعوا في ميساجات على والو، وهذه راه الخدمة ماشي نبقاو انا وياك كندير شو ولا شي حاجة. هذا ما كان البنات، خليتكم على خير، bye bye.